السلام عليكم اخوان. اليوم جينا نحاولوا نجاوبوا على واحد التحدي، واش اننا بامكاننا نلقاو appartement اقل من 90 مليون في كاليفورنيا. كما كتعرفوا، حنا دابا في Google Maps، نوريكم كاليفورنيا. في كاليفورنيا هو هذا اللي فيه الخط الاحمر، voilà، هذا كامل اللي داير فيه الخط الاحمر. وزومي لكم شويه باش تشوفوا، voilà، فيه كاين بولفار فاس، الحدود ديالو بولفار فاس، تادارت، شارع مكة وبولفار القدس. راه قريب سيدي معروف، قريب الطريق الجديدة، يعني واحد الموقع صراحة اللي استراتيجي بزاف صراحة، وكيتميز بالهدوء ديالو صراحة، calme. الناس راه معروف بالفيلات الراقيين. دابا بغينا نديرو واحد التحدي ديال نلقاو appartement قل من 90 مليون في كاليفورنيا. واش غنلقاوه ما غنلقاوهش؟ حنا غنشوفو، نشوفو في les marketplaces. وكما كتعرفوا، راه les restaurants بحال بول وفاماغوستا معروفين بزاف، و les parcs، كاين parc ديال كاليفورنيا وكاين skate park بحال هذا معروف، وهنا عاوتاني تا هو parc. يعني زعما vraiment quartier calme و chic. والثمن ديال les appartements راه كيبدا 220,000 درهم وكيوصل حتى 27,000. دابا ندوزو للمرحلة نشوفو واش غنلقاو des appartements بثمن مناسب و qualité مزيان. نمشيو les marketplaces، غنشوفو اول appartement. اول appartement دايره 90 مليون، voilà، فيها 100 متر تقريبا، salle de bain، deux chambres و deux salons. هي جات في deux façades. Le problème، هي deux façades باينه. Le problème اللي كاين، اللي خص ديما الانسان ملي يجي يشري يركز على شي حوايج بحال ال quatrième étage، لان l'ascenseur ما كاينش. كيما غتشوف، l'ascenseur ما كاينش. انا قلبت مزيان، l'ascenseur راه ما كاينش، d'accord. نحاولوا نشوفوا les images comme ça ناخذوا idée كثر. صالون كبير مزيان ما شاء الله، جوج شراجم، كما قلنا deux façades كتعاون من ناحية التهوية وداكشي. Voilà، صالون اخر صغير، séjour، يدخل l'entrée ديال l'appartement. Voilà، هاي salle بيت نعاس الاول ديال les salles، وفيه بالكون، ها هو ديال بالكون الى هو. Voilà، ها هو عاوتاني la même chose، زعما les placards مزيانين encastrés، les placards شي حاجة. هادي la chambre ديال الدراري الصغار. Voilà، تا هي فيها بالكون، تا هي فيها ال placard encastré. ها la cuisine équipée. Voilà، فيها واحد salle à manger. هادي راه مزيانة salle à manger، لأن كتهني المدام ولا الدار يبقى غادا وجاية وتسيق هنا ودير هاني. Voilà، مزيانة salle à manger. Voilà، وهذا الحمام، الحمام فيها ال séparation ديال la douche. Voilà، راه قلنا فيها deux balcons. وهادي هي l'appartement. اخوان، قولوا لي في التعليقات واش جاتكم مزيانة ولا لا. نعاود نقول لكم، الثمن 90 مليون و métrage 101. Le seul problème اللي كيما قلت لكم هو quatrième étage وما كاينش l'ascenseur. Voilà، انا نحاول نعطيكم نمرة التليفون comme ça الناس اللي باغا، 06 44 18 29 52. فهمتي؟ اللي بغا يستوبي الفيديو وهذا ويعيط للسيد اللي مكلف ويشوف. Le seul problème اللي كاين هو هاد القضيه ديال ال quatrième étage. ندوزو نشوفو الثاني. L'appartement الثانية ها هي. Voilà، الثمن زايد شوية، 155 مليون، الثمن زايد شوية، ال métrage قريب، الاخرى فيها 101، هادي فيها 107. Voilà، قالك les frais de syndic 450 درهم، فيها deux chambres، deux salles de bain. Voilà، هادي فيها l'ascenseur وفيها ال parking وفيها ال terrasse. Voilà، نشوفو les photos comme ça كتعطينا idée زوينة. Voilà، ها هو الصالون مشدودة مع هاد salle à manger. Voilà، دخلة ديال الدار، ها الباب هو. Voilà، voilà، ها هي من اول زاوية اخرى. Voilà، كتبان بعدا مهوية مشمشة، باينة فيها l'éclairage مزيان. ها هي la chambre à coucher الليلة. Voilà، تا هي فيها هو الحمام وفيها les placards، مزيانة. Voilà، ها هو الشرجم، مهوية مشمشة، l'éclairage مزيان. Voilà، ها هي الدخلة ديالها. Voilà، زوين، كاين مزيان، كاين investi فيه. Voilà، الله اكبر. Voilà، chambre ديال الوليدات، voilà، كبيرة مزيانة. Voilà، كبيرة مزيانة، chambre مزيانة كبيرة متسعة ومهوية وداخلة للشاك. حمام خر مزيان، la cuisine équipée، les meubles haut، les meubles bas، la hotte، المسائل، la plaque، المسائل داكشي، الفران encastré مزيان، بالكون ها هو باين. صافي، d'accord. الثمن زايد شوية ولكن فيها شي حوايج مكاينينش في الأولى. باش كتشوف دابا أي حاجة كتزيد على الثمن، قلنا الثمن 155 مليون. Voilà، نخليكم ال numéro باش تكلفو بالسيد اللي كلف: 06 65 35 24 31. Voilà، نشوفو l'appartement الثالثة باش في الاخر نديرو comparaison. Voilà، ها l'appartement الثالثة، زايدة في الثمن، 190 مليون، قاصحة شوية وتقريبا قريبة في ال métrage حتى هي، 120 متر، 120 مترو، deux salles de bain، trois chambres، troisième étage، فيها l'ascenseur وفيها ال terrasse. Voilà، هاد les informations راه مهمين. ويلي، كلشي دابا. Voilà، ها انت كتشوف الصالون مزيان، cuisine sous forme ديال U، كاينة من هنا وكاينة من هنا en parallèle، دايرة حاجة راه ماشي ساهلة و bien équipée، وفيها salle à manger. Voilà la chambre، كلشي كبيرة وفيها الحمام هو باين من هنا، تبارك الله. Chambre الدراري الصغار، ها البلاكار، ها ال balcon، terrasse زوينة، chambre ديال الدراري زوينة. Voilà، chambre اخرى، تيراس، تبارك الله مزيانة، dressing مزيان مزيان، dressing مزيان، حمام كبير. Voilà، كي داير، فيه séparation شاهو ديال la douche باش تغطيها، هو باين. صالون اخر، صالون محلول على ال séjour، مزيانة. Voilà، هو ال séjour كي داير، مزيان. Voilà، كتبان الدار مهوية ومتيسعة وكبيرة صراحة. تصويرة أخرى من angle أخرى ديال la cuisine، وتبارك الله راه les placards عامرة، بلاكار على اليمين وعلى اليسار، و الثلاجة تا هي encastrée كيف حايط، كلشي فوق من les immeubles، يعني صراحة bien équipée الدار. Voilà، angle أخرى. Donc là، تبارك الله، la cuisine très bien équipée، فيها هاد ال fourneau تا هو encastré، داكشي مزيان صراحة. Voilà une autre chambre، chambre ديال الوليدات شفناها، حمام آخر. Voilà، تبارك الله، والله كاين الفرق، غالية شوية ولكن كاين. Voilà، ها ال numéro ديال السيد اللي بغا les informations اخرين: 06 65 35 24 31. اخوان، هنا كينتهي الفيديو ديالنا. شفنا trois appartements، شفنا كاليفورنيا، زعما حاولنا نلقاو، لقينا وحده ب90 مليون. ال problème اللي فيها هي quatrième étage، اما الا بغيتي l'ascenseur ولا زعما حوايج اخرين كيتزاد الثمن. حنا حاولنا نشوفو شي وحدين اللي الثمنة مناسبين. باش ما كان الاخوان في التعليقات قولوا لي الراي ديالكم. شكرا بزاف، الله.